هيدي العقدة اسمها Perfection Loop Fishing Knot. لما نبلش الحبل اللي عم نشتغل فيه نعمل برمة، وللحبل اللي القصير من فوق نعمل برمة تانية لميلتنا بالحبل الطويل، بنخليها أقصر، وهذا الحجم الرئيسي تبع العقدة. يعني قد ما بدكم تكبروا أو تصغروا هذه الصغيرة، والحبل اللي الطويل تحت اللي عم نشتغل فيه صوب الشمال، وبنعمل فاصل بين هود الاثنين العقدتين، ومنمرق الحبل الطويل اللي عم نشتغل فيه من وراء، ومنفوت ايدنا من وراء من العقدة الورانية للصغيرة بس، منشد بالحبل القصير والعقدة اللي عملناها. شدوها كتير منيح. هيدي عقدة ما بتفك، يعني آمنة كتير، وتستعمل لعدة أشياء، وقد ما كان في عليها يعني آمنة، قد ما كان في ضغط عليها تستعمل لكتير أشياء. وفكتها هين كتير، بس بدكم تلاقوا العقدة من ورا وبتفتحوها دغري، يعني ما بدها كتير شغل.